السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا على القناة. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. بمناسبة اقتراب شهر رمضان الكريم، فاحنا كنديروا الشهيوات بزاف والبيتزات بزاف، وكنحتاجوا الصوص طماطم. فانا جبت لكم ان شاء الله بديل لاصوص ديال الطماطم. يعني غادي نديروا واحد لاصوص بدون طماطم. غادي نحتاجوا لها فقط الفلفله وخيزو. هادو هما المكونات بزوج، ونبداو بسم الله على بركه الله. عندي تقريبا 4 كيلو ديال الفلفله اللي خاصها تكون حمراء، ما تكونش بحال هذه اللي شاده في يديك. ضروري تكون حمراء مزيان باش كتجينا واحد لاصوص خاطره وزوينه وحمراء مزيان. فغادي ناخد الطنجره ديالي ونوضع فيها هاد الفلفله. الفلفله ضروري نحيد ليها هادوك الرويصات ديالها اللي كيكون فيهم الزريعه. وهاد لاصوص هادي ما غاديش نحتاجوها غير البيتزا، فنقدروا نديروها الطاجين ديال الحوت مثلا، الطاجين ديال طاجين ديال الكفته بمطيشه، نزيدوا عليها واحد المعلقه من هاد لاصوص اللي غنحضروا، فكتجي زوينه زوينه بزاف. انا كما شفتوا معايا خيزو قطعته بالقلب ديالو. صافي هنا قطعت الفلفله وخيزو، وضعت وريقات ديال سيدنا موسى عفوا، وضعتها على النار، نار اللي تكون هادئه اولا ناقصه البوطه على الاخر ديالها. والماء ما نصحكمش، انا راني درت الماء بزاف، ما نصحكمش ديروا الماء بزاف، ديروا الماء غير شويه، مثلا ديروا غير كاس ديال العنبه بركه، وتنقصوا العافيه وتخليوها طيب على خاطرها، لان الفلفله كتطلق الماء بزاف. نخليها كما قلت لكم طيب، وحتى نقيس خيزو لقاه صافي، يعني بحال عيدو طاب مزيان، عاد نطفي عليها. صافي هنا من بعد ما طفيت عليها وخليتها حتى بردات، دوزتها في الخلاط صافي، وغادي ندوزها في هاد الصفايه هادي. وإلا ما بغيتوش تصفيوها عندكم يعني واحد الميكسور اللي كيطحن مزيان مزيان، ما تحتاجوش انكم تصفيوها. هنا وضعت شويه ديال الزيت، شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاسود، ورقه سيدنا موسى، وضعتها على النار خليتها يعني حتى تشحرت مزيان، يبقى غير الزيت واقف وتبقى لاصوص ديالي خاطره واقفه، يعني كاع داك الماء يتبخر. شوفوا ما شاء الله، يعني تحلفوا عليها راها لاصوص طوماط ماشي فلفله وخيزو. صافي هنا كنكون موجده هاد القريعات هادو اللي كتشوفوا، غسلهم مزيان بالماء طايب، ودرت ليهم شويه ديال الزيت. وانا كنصح يعني لو عندكم قريعات صغار يكون حسن، باش هكا ملي كتحتاجوا لهاد لاصوص كتجبدوا هذيك القريعه كتستعملوها اما مره ولا جوج مرات باش ما تضيعش معنا لاصوص. صافي عمرت القريعات ديالي كاملين، وضعت ليهم الزيت على الوجه ديالهم. يعني راه ما شاء الله كتعطينا واحد الكميه زوينه. هنا هاد القريعه هادي وضعت شويه ديال، يعني بغيت نزيد نكههم ولا نسم، فدرت شويه ديال الثومه وشويه ديال الزعتر على الوجه ديال هاد القرعه هادي. راه كتحتاج يعني البيتزا كما قلت لكم بزاف كاع الحوايج اللي غادي ديروا فيهم مطيشه راه كتعوضهم هاد لاصوص هادي. راه كتجي زوينه كما شفتوا معايا، خاطره ما فيها لا عذاب ولا تماره. كنتمنى باش تجربوها. وخاصنا القراعي يعني نسدوهم باحكام، نسدوهم مزيان ونغطيهم كما قلت لكم مزيان، دخلوهم للثلاجه في المبرد. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.